فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، ونحن نتحدث في حواراتنا السابقة تناولنا القضايا التي يجب على المؤمن أن يؤمن بها من إلهيات، أي أمور متعلقة بوجود الله سبحانه وتعالى، ونبوات أمور متعلقة بالأنبياء، وغيبيات أمور سمعناها وآمنا بها من القرآن ومن أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام. هناك أمور أخرى تتعلق باليوم الآخر وما بعد الموت. ماذا عن هذه الأمور في ضوء القضايا التي يجب أن نؤمن بها في العقيدة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. وبعد، فهذا هو القسم الثالث من أقسام العقيدة أو من أقسام الإيمان بالله سبحانه وتعالى. أعتقد أننا أكدنا قبل ذلك أن الإيمان عبارة عن دوائر ثلاث: الإيمان بالله، الإيمان بالأنبياء، والإيمان باليوم الآخر. الإيمان بالله سبحانه وتعالى أسميه قسم الإلهيات، الإيمان بالأنبياء وما بعده من الكتب وكذا نسميه النبوات، والإيمان بالبعث والجنة والنار والقبر وعذاب القبر والشفاعة، هذه كلها أمور أخرويات أسميها السمعيات. لماذا سميت بالسمعيات مع أنها غيبيات مثلا الجن والملائكة؟ الجن هو حقيقة في فرق بين الغيبيات. يعني الغيبيات هي الأمور التي تغيب عن إدراكك، ولكن يعني تؤمن بها لأن النبي المعصوم أو لأن المعصوم عن الكذب أخبرك بها. فهذا فيما يتعلق بالحياة الدنيا. لكن هناك أمور أخرى تشترك في أنها غيبيات الآن، لكن في مرحلة ما بعد الموت ليست غيبيات، هي حقائق وعالم تعيش فيه، فسميت بالسمعيات. وعادة يعني وهذه مسائل فنية، يعني ما يدرج أحيانا في بعض الكتب العقائد والتوحيد تدرج الإيمان بالملائكة والجن وكذا في باب السمعيات، باعتبار أن كل هذه الأمور أنت مطالب بالإيمان بها، وعقلك طريقه إلى الإيمان بها هو فقط ما يسمعه من الوحي أو ما يسمعه من النبي المعصوم. وهذا لا يتعارض مع دعوة الإسلام دائما إلى إعمال العقل في العقيدة؟ لا طبعا، ده لا يمكن، لأن احنا قلنا ما يتعارض مع العقل لا يؤمن به الإسلام أصلا. لأن الإسلام نزل ليخاطب العقل في الإنسان وليكرم العقل وليعلي من شأنه إعلاء لا تجده في أي كتاب مقدس آخر. صحيح الكتب المقدسة أعلت، لكن بما أن هذا الكتاب المقدس جاء ونحن كمسلمين نؤمن بأنه هو الكتاب النهائي الذي يعني يحمل الهدي الإلهي للناس، متضمنا ما كان قبله من هدي إلهي تمثل في الرسالات الإلهية السابقة. هذا الكتاب مفتوح، وبما أنه مفتوح للحياة كلها، فإذا الشيء الوحيد الذي هو يعني يمكن الاعتماد عليه هو عقل الإنسان، وهو القدر المشترك بين الناس جميعا. تتغير مثلا العادات، تتغير التقاليد، يتغير الإنسان في شكله في ثقافته، ولكن العقل هو يعني لا يستطيع أي شخص أن يخاطبك بوحي ويقول لك هناك حقيقة قالها الوحي كذا وكذا إلا وهو يخاطب عقلك أولا. وعلينا أن نعلم أن القرآن لا يكلف إلا بعقل، ولا يثيب إلا بعقل، ولا يعاقب إلا بعقل. هذا أمر لو يحتاج إلى حلقات شديدة لنعرف. وأنا قلت مرة قبل ذلك ويعني أن العقل عصب العقل والأخلاق الاثنين عصب في العقيدة بكل ما يدينها، الإلهيات والنبوات والسمعيات، عصب في التشريع، عصب في الأحكام، عصب في الآداب والفضائل والنهي وتحديد الرذائل والنهي عنه. تجد دائما هناك عقل، وهي دي الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها. فإذا لا نستطيع أن نقول أن دينا يحفل بالعقل لهذه الدرجة وبهذا المستوى
ثم أفترض أن ثلث الإيمان يأتي بما يتعارض مع العقل. هذا يعني أعتقد لا يستقيم. فإذا لا نستطيع أن نسأل هذا السؤال ونقول مثلا بعمومه، يعني حضرتك سألت بشكل عام لأصل إلى الإجابة الحقيقية. بشكل عام ممكن أن يقال هل يأتي القرآن أو هل يأتي الإسلام بعقائد تعلو فوق العقل أو يستبعدها العقل بناء على ما درجت عليه العادة؟ ممكن. لكن هل يأتي الإسلام بعقائد تصدم العقل تتعارض؟ لا. وذلك في فرق بين أمرين: أن يكون هذا الشيء يعارض العقل كما قلت لك المستحيلات العقلية. وإحنا اضطررنا للتقسيم المستحيل. طبعا المستحيل عادي ومستحيل عقلي. نعم. المستحيلات العقلية لا يمكن أبدا الإسلام يتبناها ويرفضها تماما، وضربنا أمثلة للمستحيلات العقلية. وأبرز مثال كان شيوخنا يعني يتمسكوا به هو أن تتصور مثلثا له 4 أضلاع أو مربعا له 3 أضلاع. وبعدين خذ عندك البديهيات العقلية كلها على نفس المستوى: الكل أكبر من الجزء، الشخص الواحد لا يكون في مكانين وزمانين في آن واحد، اجتماع النقيضين، أي نقيضين اجتماعهم في آن واحد مستحيل عقلي. وهذه القاعدة تنطبق على آلاف الأمثلة. لا يمكن الشيء أن يكون أحمر ولا أحمر، لونه أحمر ولا أحمر في نفس الوقت. وأيضا الضدين يعني طبعا أنا مش عايز أشرح منطق هنا. الضدين يعني مثلا لا يكون شيء أبيض وأحمر، دول مش نقيضين، دول ضدين. يعني تحديدا هذا المثال يا مولانا يستفز الكثيرين لطرح سؤال مهم جدا حول اجتماع النقيضين. كيف تكون هناك حياة في القبر بعد الموت؟ والموت والحياة نقيضان. لا يا سيد الفاضل. طيب الأول يعني ننتهي من منهج السمعيات. منهج السمعيات في نفس النقطة اللي سألتني حضرتك. هل منهج لما الإسلام يكلف العقل أو يكلف المسلم ويخاطبه بأن يعتقد في البعث وفي ما بعد البعث، يعني أن يصحو الإنسان ويحيا في قبره نوعا ما من الحياة، ثم بعد ذلك يبعث، ثم ينشر، ثم يحشر، ثم يحاسب، ثم إلى الجنة أو إلى آخر ما يسمى بالأخرويات. نعم. طيب العقل هل عنده مانع ويقول أنا يستحيل أتصور هذا كما يستحيل أن أتصور اجتماع النقيضين أو كما يستحيل أن أتصور المثلث أو 4 أضلاع؟ ولا في فرق بين القضيتين؟ بين مثلا أن الإنسان سيبعث بعد الموت ويحيا، دي قضية. القضية الثانية يمكن أن يوجد مثلث ب4 أضلاع. والعقل يقارن بين القضيتين. قضية المثلث دي واضح منذ البداية هيقفل معك، أقول لك دور لا يمكن. لكن لو رحت به القضية الثانية بعيد، أنا لا أتحدث عن الشرع الآن. القضية الثانية قلت له طيب هل ممكن تتصور أن إنسان بعد أن يموت يبعث، تعود فيه الحياة مرة أخرى ويحاسب أو حتى يعود إلى الدنيا أو إلى آخره؟ هنا يفاصل معك، يقول لك ممكن، لكن أنا أعرف إزاي. الأولانية أقول لك لو جبت لي الأنبياء كلهم مش هؤمن بالقضية دي، ومعه حق، لأن الأنبياء لا يقولون. حينئذ يعني سيتحول الأنبياء إلى لا معقول، والله وهذا عبث، والله سبحانه وتعالى منزه. ربنا عايز ينقذ الإنسان، مش عايز يضع أمامه التعقيدات. فالقضية الثانية هيفكر زي ما قلت لحضرتك بالضبط. هل دلوقتي مثلا سيادتك ممكن تتصور نفسك أنك أنت ساكن في المريخ؟ ولا العقل يعني يمتنع عن هذا التصور. فإذا العقل يفرق تماما بين المستحيل العقل الذي لا يمكن أن يحدث لا في الدنيا ولا في الآخرة، وبين القضايا التي يقول أنها غريبة علي لأني لا أجدها في البيئة التي أتعامل فيها مع الأشياء ومع الأمور. قضايا الأخرويات اللي هي الحياة القبر وإلى آخره من النوع الثاني، من النوع الذي قد يستبعده العقل. وحجة المنكرين
والكافرين هو الاستبعاد، مجرد الاستبعاد، أن احنا ما سمعنا بهذا. بعد ما تموتوا يقول لكم مش عارف إذا متنا وكنا أئنا لمبعوثون، يعني أئنا لفي خلق جديد. ده استبعاد. يعني حتى الإنكار قديم. الإنكار طبعا أكد عليه القرآن. ما هو شوف القرآن، المنكرين كانوا من حوله وسيظلون، ومش القرآن وبس، وكل الكتب السماوية، كل الأنبياء والله سبحانه وتعالى، كثيرون لا يؤمنون بالله. لكن نحن الآن نتحدث عن ولشبابنا عن هذه القضايا لأنها تثار الآن بشكل مغلوط. فألخص أنه يجب الإيمان بقضايا الآخرة. قضايا الآخرة ما بعد الموت، تبدأ ما بعد الموت، يعني بعد أن الروح تفارق الجسد، ثم بعد ذلك لها مراحل سوف نتحدث. تبدأ بحياة أخرى في القبر. نعم. ما مواصفات هذه الحياة مولانا؟ حاضر ماشي، ولكن برضو أنا قلق، لأن حضرتك قلت لي طيب يعني كيف الإسلام يعتد بالعقل وبعدين جايب لي قضايا تعارض العقل؟ أنا بعترض وبحتج على تعارض، ولازم تتشال ونقول يعني يستبعدها العقل. هنا بقى نقدر نحل المشكلة. طيب لما يعني إذا كان العقل يستبعد، هل معنى ذلك أن القضايا دي في أنفسها مستحيلة ولا تحدث، ولا أنها ممكنة تحدث ولكن لأن العقل الذي يعتمد على الحواس لم ترها الحواس من قبل، هو استبعدها. خلاص أنت يا عقل مالكش حق فأنك أنت تقول اللي أنا أستبعده لا يوجد. فهو العقل يقول طيب أنا عايز دليل، يعني أطمئن إلى أن ستوجد. إيه الدليل؟ الدليل أنه النبي الذي يقول له اعلم أنك كذا وكذا. يمكن واحد يقول لي طيب ما العقل حتشكك في مسألة النبي ده، يمكن بيكذب عليه. يعني فرغنا قبل ذلك من أن العقل جرب النبي بالمعجزة، وقلنا إن المعجزة حتى شوف المعجزة دلالتها عقلية. يعني زي ما قالوا مثلا، أو ده مثل مع أنه قديم لكن ممكن أن يترجم إلى قالوا يعني في تقريب إظهار الله سبحانه وتعالى المعجزة على يد النبي لتصديقه، لتصديق النبي، عشان الناس يعني الحجة تزول ويجب عليهم التصديق. قالوا لو كنا أمام ملك وهو جالس على عرشه أو على سريره، ثم قام شخص وتحدث فيقول لهم للجالسين هذا الرجل يصدق فيما يقول، وعلامة صدقه أنني سأقوم من عرشي هذا ثم أجلس عليه، ثم يقوم الملك بالفعل ويجلس. ماذا أمام الناس غير أن يصدقوا أن هذا الرجل فيما يبلغه عن الملك صادق؟ فالمعجزة من هذا القبيل يعني العقل يستريح معها 100% إلى أنه أمام مصدر إخباري صادق لا يكذب، يستحيل عليه الكذب. فهذه القضايا من هذا القبيل. قال الرسول له زي ما قال له في إيمان وكذا وكذا وكذا، قال له اعلم أن بعد الموت هناك مراحل حياة كذا وكذا. لا حجة للعقل بعد أن آمن، ولذلك جت السمعيات في الآخر بعد الإيمان بالله وبعد الإيمان بالنبوات، لأنها مبنية عليها. لو لم يكن هناك نبي اختبره العقل بالمعجزة لما تستطيع أن تثبت ولا قضية من هذه القضايا. إنما هذه القضايا مترتبة ترتيب منطقي على النبوات. النبوات العقل فرغ منها وقال أنا فعلا لما ألاقي النبي عليه معجزة أنا بأصدق هذا. إن النبي معتمد على أن هناك مرسل له وهي الإلهيات. فالمسألة هكذا، يعني كأنه بناء يعني متدرج، بناء متكامل، بناء متكامل. طب ما الذي يجب أن نؤمن به فيما يتعلق بالحياة في القبر؟ لأن هناك خرافات كثيرة ارتبطت بها. يجب الإيمان بالحياة في القبر من حيث المبدأ، من حيث العقيدة. من حيث العقيدة أن هناك حياة في القبر، لكن خذ بالك لم نعرف ما هي نوع الحياة بالضبط. خذ بالك بدءا من الأخرويات في قدر معين يجب أن تؤمن به، وما بعد ذلك لا نركز عليه ولا نعول عليه. وليس مطلوب من المؤمن والمسلم
أن حتى يتساءل ولا يتصور. فأول شيء يجب أن نؤمن به هو الحياة في القبر. الحياة في القبر لأن وردت أحاديث ووردت آيات في القرآن الكريم تشير إلى أن القبر يكون فيه عذاب أو يكون فيه ثواب. مثلا الآية الكريمة وحاق بآل فرعون سوء العذاب، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. دي آية في القرآن الكريم. القرآن بيقول النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. لحد هنا لو وقفت الآية ممكن يقول لواحد لا، النار يعني يوم القيامة، ولكن بقية الآية ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. يبقى إذن الآية بتثبت أن في نار يعرض عليها آل فرعون غدوا وعشيا، ثم تقول كأنها مرحلة أولى، ثم تقول والمحرة الثانية ويوم تقوم الساعة. يعني يوم تقوم الساعة اللي هي جهنم بعد ذلك اللي هو يوم الحساب. أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. طيب إذن عندي عذابين، عذاب قبل أن تقوم الساعة وأشد العذاب بعد أن تقوم الساعة. طيب العذاب اللي هو قبل أن تقوم الساعة حيكون فين؟ إلا إذا كان في القبر. في القبر. ما عنديش أنا مرحلة ثالثة، عندي الدنيا القبر ثم بعد ذلك قيام الساعة. أيضا في حديث يعني القبر إما روضة وده حديث صحيح من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار. يبقى القبر نفسه إما فيه عذاب وإما فيه نعيم. فإذا من هنا وجب على المؤمن أن يؤمن بأن هناك حياة في القبر، وإلا يعني إذا أثبت أن في القبر عذابا ونعيما، التراب هو اللي حيعذب الإنسان، فإذا الإنسان يناله شيء من العذاب في القبر أو يناله شيء من النعيم في القبر. الإنسان جسد أم روح فقط؟ جسد طبعا. يعني الجسد يفنى. لا الجسد يتحول إلى تراب في القبر. دي مسألة أخرى حنتعرض لها، لكن الأول خلينا نتصور أن الإنسان تحلل إلى ذرات. نعم. لكن هذه الذرات لا، العقل لا يستبعد أن هذه الذرات تنعم أو تثاب أو تشعر بنعيم أو تشعر هو كل المسألة بدل ما هي يعني طاولة كده، طاولة مفككة مفككة إلى ذرات أو إلى قطع. فإذا يلزمني أن أؤمن بعذاب القبر وبنعيم القبر، ده أولا. ثانيا هذا يستلزم أن يكون الإنسان حيا لكي يشعر بالنعيم أو بالعذاب. طبعا لكي يشعر. ما هو نوع الحياة؟ هنا الكل يقول لك لا نعرف نوع هذه الحياة، إنما لابد من افتراض، لأن أخذوها من النصوص، لابد من افتراض أن هناك شعورا ما بهذه إضافة إلى الأحاديث الكثيرة الصحيحة التي تثبت أن الإنسان في القبر وإنه ليسمع قرع نعالهم، قرع نعال المشيعين. فعلا هي حياة تعود يعني إلى الإنسان، وبناء على ذلك يعني حملوا الأحاديث التي تثبت أن هناك سؤالا للميت، يعني حتى قبل أن ينصرف المشيعون ولا يزال يسمع قرع نعالهم. دي حياة، لكن حياة إيه؟ هل حياة بالدم؟ هل حياة بضخ القلب؟ هل حياة عن الروح فوق الجسد في داخل الجسد؟ هذه أمور لا يعرفها أحد، ولا توجد نصوص تصور كيفية النعيم أو كيفية العذاب. شوف، لا يمكن تصوير النعيم الأخروي وأيضا العذاب الأخروي إلا بضرب أمثلة. أوضح للشباب أن أو للناس اللي هم يعني دائما يعترضون على الإلهيات والنبوات والسمعيات. نحن تعلمنا في الأزهر بأن العقائد لا يحتج فيها أو عليها إلا بالحديث المتواتر. شوف حضرتك، وأكدنا على هذا أكثر من مرة، أكدنا أكثر من مرة. فإذن الأحاديث التي ترد آحادا لا اعتبار لها في باب الاعتقاد، ومنها ما يمكن أن نصفه بالخرافات المتعلقة بنعيم أو عذاب القبر. نعم، ولذلك كان عندنا مثلا المعتزلة أنكروا أمور كثيرة وهم مسلمون وهم مؤمنون، لأن وحجتهم الوحيدة أن هذا حديث آحاد ولا يحتج به عليه. أنا بأبين هنا القدر اللازم في إيمان المسلم، ولا عليه بعد ذلك أن يضرب صفحا عن كل شيء آخر. هو عليه أن يؤمن. طبعا الإيمان بالموت ده مش عايز إيمان، لأن ده الحقيقة الوحيدة اللي اتفق عليها الناس.
إنما يؤمن بأنه في حياة في القبر وفيه العذاب وفي كيف هذه الحياة، درجة هذه الحياة غير معروفة وغير معلوم، ويكفيه هذا وينصرف بعد ذلك إلى عمله. بعد الإيمان بالحياة في القبر يأتي الإيمان بالبعث. ما المقصود بالبعث وما هي الصورة التي نبعث عليها بعد الموت؟